السلام عليكم، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ كنتمنى من الله ديما تكونوا احسن مني، من الاحسن تكونوا احسن مني وما تكونوش بحالي. OK، المهم انا جيت باش نقول لكم شكرا. شتي انا التعليق ما كنقراهاش كامله. اولا كتبتيو زوين، كتبتيو ما كنعجبكمش بلوكيوني وهنيونا نيت. اولا، ثانيا انا راه ما كنربح والو من هاد التيك توك. انا راه دايرة حياتي وعندي 52 عام، انا راه ندوز الوقت ملي ما عندي ما يدار كنجي نخربق معاكم ونزرق معاكم. غير هنيو ريوسكم وبالقلب الكبير. هانتوما حتى السراول ديالي فيهم القلوبه. انا نقول لكم واحد الحاجه، والله العظيم ماشي كنا داخلين على نفس المشكل ولا باغيين الشهرة ولا باغيين هذاك. انا بالعكس، بزاف د البنات صحاباتي كنا كنتجمعوا في الصباح ونهضروا ونفوجوا. كل واحد الله يسهل عليه، كل واحد الله يعاونه ويعاون اي انسان، واللي باغي الغربة ربي يسهل عليه ويحليه بيبان الخير. ولكن باش تقولوا انا حياتي دوزتها، دوزت نص ديال 100 عام يالو، بلا ما تجي وحده باقا صغيره، حيت صغير ملي كنت انا صغيرة حتى انا دزت، راه بحال ال train نفس الطريق كندوزوها. عندكم يتحكم الحياة ولا الموت كتعزل ما بين الكبير والصغير؟ لا، هذه بغيت ننصحكم عليها، لان الموت ما كتعزلش. ملي كيكتبوك الله يعطيك شي كسيده، الله يعطيك، يعطيها لهم هما، يعطيها لتصلتهم، حيت انا ما وكل لكم رزقكم، لا ليا انا ولا الناس كاع اللي كدعيو عليهم. عرفتوا بان ملي كدعيو على انسان وما كتعرفوش، الدعاوي كيرجعوا لكم، الباطل كينزل عليكم. هذه النصيحه. ما كنعجبوكمش ما كاينش مشكل، حيدوا les followers، حيدوا les abonnés وتهناو مع راسكم. وانا مالي على هذا الباب؟ كاع الباب اللي يدخل لكم من الريح سدوا وتهناو. نصيحة كنقول لكم. ثانيا انا حلاه كنفوج وكنهضر معكم بالعربيه، وشكرا، لان من 2017 ما كنمشيش للمغرب. وكل واحد راه شوف، كل واحد ومشاكله، والله يسهل على اي واحد. شوف، انا ما عمرني كاين شي وحده طلعت وقالت لك انا كتبت عليها تعاليق خايبه. لا، الا ما كنحملهاش صافي كنسد عليها ولا كندير شي live، كندير فيديو، صافي ما كيعجبنيش كنقولها في وجههم وصافي وكنسد على بنادم. ولكن باش تبقاو تسينياليو وتخربقوا، نتوما شكون نتوما؟ واش ما كتخافوش من الله؟ ما انا ما قلت لكمش، بالعكس ديما كاين الطريق، كاينين جوج طرقات، طريق نيشان يديك اليمين ويديك الشمال. علاش في الطوموبيلات دايرين gira a destra، gira a sinistra؟ دور على اليمين، دور على الشمال، بغيتي ما بغيتي لا دور على اليمين، سيري نيشان اختي. ثلاثة الطرقان كاينين في الحياه، هي دوري على يدك اليمين، دوري على يدك الشمال، والطريق الكبيرة كتوصلكم. وتحياتي لكم كاملين. وانا راه انا بزاف كيقولك non طلعي عند، سمحوا لي، فين غنطلع انا؟ انا راه طالعه مع راسي، انا راه جا كيطلع ليا الدم دغيا دغيا. انا راه ولادي وكدابز معاهم، انا راه مسطيه مساليه، ماشي حيت كنهضروا بان مسطيه، حيت دابا اللي دايرة شي حاجة كتقول لك انا مسطيه. لا، مسطيه كيعطيوك ورق الطبيب كلشي. الحمد لله ما مسطياش ونسطي عالم. انا من مورايا كنبغي ندير التسطي، نكذب عليكم؟ انا راه نسطي بلاد، بلاد كاملة نسطي بوها انايا، فهمتي؟ ملي كتجي لبلاد الغربة وكتجي باقا صغيره، سن المراهقه، يلا فتي سن المراهقة 18 عام، راه كتعيقي بقوالب د المغرب وجايبه معاك قوالب د المغرب. وانا ولادي اللي طاليانيين وكيطيروا في القوالب، ملي كان انا راه نتبع مو بالليل بالنهار. انا راه مسطيه، تحبوا ما انا نخرج بيجام ديال، ما كنحيد حتى في واحد، عارفيني. يالو انا القوالب، اعوذ بالله ما قلت، حنا مجايبينهم من المغرب وكنعرفوهم في الفرنسي حيت كنا تحت استعمار، وكنعرفوهم باي بلاد طاليان حيت حنا عايشين في الطاليان. واحترام كاع ولاد بلادي وبنات بلادي. انا ما عمرني ما كنبغي نخسر الهضره، ولكن كنخسر الهضرة مع الناس اللي كيخسروها. واخر مرة غنصيفط message، عافاكم ما عجبناكمش ماكش خو. شوف، راه ما بين المراة والراجل كيتفارقوا، الموت كتفارق، الحياة كلها كتفراق. شنو هو المشكل ديالكم مع الناس؟ معايا انا، مع الناس كاملين. ما عجبوكمش بلوكيوهم وصافي. قالك الباب اللي يدخلك من الريح سديها وتهناي. وتحياتي لكم، وال message وصل، وهنيونا صافي، خليونا نعيشوا حياتنا اللي ما عرفنا واش باقينا عام، عامين، 3 سنين، نتلاقاو ولا ما نتلاقاوش. علاش هاد الحقد ديال الخيوطه؟ كنا كنحقد بصح، كتعرفوني، كنعرفكم، كتعرفوا هذاك، كتعرفوا هذاك. دابا المشكلة كاع ما كتعرفوا ومدابزينها في الخيوط. راه بصح هاد الشينوا هاد خرجوا علينا. المهم ما تديوهاش في الناس، وديروا حياتكم وعيشوا حياتكم، والتباقي كلشي على الله، كلشي الله اللي كتب لك، ربي اللي خلقنا، ربي اللي مكتب علينا غادي الاخير ديالنا. وتحياتي لكم، بلا ما تبقاو تكتبوا ديك التعاليق الخايبه، داك الجهل، حيت دابا المشكلة ما كتطلعوا حتى كمامركم حتى وجهكم، فهمتي؟ كون كنتو كطلعوا بوجهكم وتقولوا انا شتي، انا شتي، هي انا شتي، وموتوا بالسبب.